محافظة البيضاء، قلعة الجمهورية الشامخة. هنا محافظة البيضاء في الجنوب الشرقي من العاصمة صنعاء بمسافة 268 كيلومترا. يبلغ ارتفاعها حوالي 2250 مترا عن مستوى سطح البحر، كما تبلغ مساحتها 9314 كيلومترا مربع، بينما يصل عدد سكانها إلى 577,369 نسمة وفقا للتعداد السكاني عام 2004. تضم المحافظة 20 مديرية، مركزها مدينة البيضاء. تنتج ما نسبته 6.4% من إجمالي المحاصيل الزراعية في الجمهورية اليمنية. أهم منتجاتها الخضروات والمحاصيل النقدية، فضلاً عن بعض الصناعات الحرفية والتقليدية. كما يوجد في تربتها بعض المعادن كالحديد والتيتانيوم، رمل الزجاج والسيليكا. تتمتع المحافظة بالعديد من المعالم الأثرية والتاريخية، أبرزها قلعة رداع، والتي يعود تاريخ بنائها إلى العام 243 ميلادية، أي قبل 1773 عام. مدرسة العامرية، والتي تأسست عام 910 هجرية، الموافق 1504 للميلاد. كما يوجد فيها أيضا قلعة البيضاء، والتي تسمى أيضا قلعة شمر. من الناحية الجغرافية يوجد فيها 9 أودية وعدد من السهول، أشهرها السهول الغربية التي تنتشر في مديرية رداع. كما تتميز محافظة البيضاء بموقعها الاستراتيجي الفريد، ما يجعلها عسكريا منطقة استراتيجية بامتياز، فهي تتوسط 8 محافظات: أبين ولحج وشبوة والضالع ومأرب وصنعاء وذمار وإب. إضافة إلى ذلك فالنمط العام لسطح المحافظة مرتفعات جبلية شامخة كشموخ أبنائها الأشاوس الذين لم يركعوا يوما لغير الله ولم يقبلوا الضيم والخنوع، بل كانت البيضاء ومنذ الوهلة الأولى عصية على الظالمين، ترفض العبودية وتنشد الحرية والكرامة. فقد رفضت البيضاء قديما الانصياع للدولة الظلامية الإمامية، ما جعل يحيى حميد الدين يضيف جزءا إلى قلعة رداع التاريخية ويتخذه سجنا للثوار. عقود من التهميش المتعمد للمحافظة، سواء على مستوى الخدمات أو المرافق الحكومية. دارت الأيام حتى انطلقت ثورة الشباب السلمية في 11 من فبراير عام 2011، حيث انضمت البيضاء إلى موكب الثورة اليمنية، ما أثار حقد النظام عليها، فأرسل قوات من الحرس الجمهوري بهدف استحداث موقع جديد في المحافظة لكي يكون منصة للهجوم على مناطق الحد التابعة ليافع، كي يفتح جبهة مواجهة بين المنطقتين كعقوبة للمحافظة على انضمامها للثورة. الأمر الذي رفضه أبناء البيضاء وخرجوا بشكل سلمي لمنع القوات من المرور، ولكن تلك القوات واجهتهم بالسلاح، ما تسبب في سقوط شهيدين وإصابة آخرين. تتالت الأحداث بعد ثورة فبراير، وكانت محافظة البيضاء بمثابة المستشعر الخاص بالجمهورية، فقد أدركت البيضاء بوادر الانقلاب الحوثي منذ الوهلة الأولى، وكان لها السبق في مواجهته ميدانيا وتصدت لحملاته الوحشية المتلاحقة. وها هي اليوم صامدة في وجه ميليشيا الحوثي والمخلوع، تدافع ليس عن نفسها فحسب بل عن الجمهورية كلها، تقاوم بأقل الإمكانات، قدمت مئات الشهداء والجرحى. كما تتعرض قراها لقصف عشوائي بشكل يومي يطال منازل المواطنين الآمنين، قذائف تهدم البيوت ورصاص قناصين تستهدف خزانات المياه على أسطح المنازل لصنع أكبر قدر من المعاناة.
منازل كثيرة هنا مرت عليها الميليشيا فتركتها ركاما من ألم. كان ذنب أصحابها الوحيد أنهم رفضوا قبول العبودية والاستبداد. يتزامن ذلك مع حملات اعتقال عشوائية لا تكاد تتوقف، فالمئات من أبناء المحافظة خطفتهم الميليشيا وغيبتهم عن أهاليهم، حيث لا يعرف أحد عنهم شيئا. لم يكن هذا وحده نصيب هذه المحافظة من الدمار الذي ألحقته الميليشيا بالوطن، فهناك أيضا الألغام التي زرعت في الطرقات والأماكن العامة، والتي لا زالت تحصد المزيد من أرواح الأبرياء في صورة يتحد فيها الحقد العفاشي مع الضغينة الإمامية القديمة ضد محافظة كانت ولا زالت قلعة الجمهورية الشامخة.